انا اليوم مانيش باش نتكلم، كيما نقول لهم ديما في برامجي، مانيش نظهر برشا، مانيش باش نحتكر الكلمه، وهكا نسمى ياسر حكيت. كل واحد عنده معك ذكريات باش يذكرك فيها. انا نحب نسالك سؤال، كيفاش لميتهم بركة؟ عملت مجهود باش لميتهم. ناس معناتها vraiment ما كنتش نستنى فيهم، donc je suis صدقني مفاجاة كبيرة عملتها لي. الحمد لله، ان شاء الله الهدف المنشود وصلنا له. donc عندهم ما يقولوا لك وعندهم ما يحكيوا معك. باش كون نبداو بالاسم اللي انت قلت عليه قبيله. نوفل الخضراوي. تفضل، ايش عندك معاه من ذكريات يا نوفل؟ ذكريات باهية، شنو ذكريات؟ تعلمنا منه برشا حاجات، surtout في grâce à lui في ال carrière عملنا شوية، لعبنا قرابة 10 سنين مع بعضنا. بعدهم مشى ال Club Africain، فكل 8 سنين ولا 9 سنين قبل ما يمشي Club Africain تعلمنا منه برشا حاجات اللي تو ما عادش موجود منها برشا. يعلمك، يوريك، surtout niveau discipline قبل الكورة وبرشا حاجات معنا في l'hôtel، même حتى فما حاجات برشا ترف صارت. ليه بس تحكي لنا واحدة منهم عاد، الناس تحب تعرف. ترفة ساعة ساعة نلموا بعضنا، يلمنا 10 صغار وقت شنو، 10 من الناس، ويرجع يعمل لنا في امتحان dictée ولا يعرف. عليه dictée. لا، خليني نحكي لك طرفه باهيه، انا نحب نحكيها وما يحبهاش. لا لا، ال Club Africain في حمام الأنف، ما نعرفش منصور معايا ولا، جمعه كاملة نحضروا في match ال Club، وقتها طنبك ال Club Africain، فوزي الرويسي، عبد الرزاق شحات، خالد تواتي، سامي تواتي، معناتها grand top نتاع ال Club Africain. جمعه كاملة نوصي فيها على فوزي الرويسي كيفاش يدريبل، كيفاش يكسر، كيفاش يكون. دقيقتين لعب كسر فوزي الرويسي، خذا ورقة حمراء وخرج وخلاني نعاني في الماتش.